هيقولوا بعد ما موت بنحبه والله، كان شخص شهم وجدع، وكان ابن ناس ونبيل، كان عنده ذوق وجميل، وهيحكوا بالتفصيل عن كل يوم عشناه، ويقولوا عشنا معاه وقسمنا ملح وعيش، وكان ابن موت واتخطف من وسطنا فما فيش صوان عزايا هيقفل الشارع، صلاة جنازتي هتزحم الجامع، وانا هبقى شايف كل ده وسامع، وكأني لسه في وسطكم وبعيش. يوم جنازتي هتلقى ناس عدوا في حياتي من سنين معرفش عنهم اي حاجة، من اللي كان في الفصل جنبي من البداية، للي كان في الجامعة بيذاكر معايا، للي مرة لعبنا كورة، واللي جمعت بينا صورة، واللي كان دايما يجيلي، واللي كان في الجيش زميلي، واللي سافر من زمان، القرايب والحبايب والمعارف والجيران، كل واحد كنت عارفه وكان عارفني، وكل واحد عدى فيا وخد مكان. كل قصة حب بدأت وانتهت بنهاية بردة، تيجي بنت زمان سابتني جنب قبري تحط وردة، كلهم هيحسوا بالحب المفاجئ، كلهم هيقولوا عني بإني طيب، وما يفتكروا إننا من سن واحد ياخدوا بالهم إن ملك الموت قريب، فاللي قصر في الصلاة هيتوب شوي، واللي مستحلي الغلط هيفوق شوي، بعد فترة كل حاجة أكيد هترجع هي هي، اللي فاق يرجع يقصر، واللي تاب يرجع يتوه، كاس وكل الناس مسرهم يشربوه، إلا أهلي، أهلي هيحسوا بغيابي في كل ثانية، أمي بعد ما موت هتبقى في دنيا تانية، يعني مثلا كل يوم هتخش أوضتي بس مش هتقولي قوم، مش هتفضل بتعاتبني إن نص حياتي نوم، مش هتلقى اللي ساعدها لما تعمل أي حاجة، مش هتلقى اللي يعاتبها لو ما غسلتش الهدوم، مش هتلقى اللي يناكفها أو يبرطم بالكلام، في مكان على السفرة فاضي كنا كام وبقينا كام، أختي كل ما تكوي حاجة هتفتكرني، كنت رامي الحمل كله عليها هي، كل حاجة في بيتنا هتفكرها بيا، كل ما ترتب دولابي كل ما تروق سريري، اما هتعوز تحكي حاجة مش هتحكي لحد غيري، حتى ابويا اللي عمري ما شفته دمع مش هتنشى في يوم عينيه، لو يقابل حد صاحبي يحضنه ويحضني فيه، يفتكرني في كل واحد كان عارفني، او يشوفني في اخويا لما يبص لي، لما موت هتحب جدا، حب كنت اتمنى اشوفه واحس بيه، انا لسه عايش وسطكم وصحيح ما جاش وقت، حبوني دلوقتي قبل الاوان ما يفوت، انا نفسي احس بحبكم ليا، حبوني قبل ما اموت.